السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد عرفات يرحب بكم. يا هلا سهلا فيكم. الحمد لله مقطع جديد بعد قطعة من زمان. الحمد لله هذه المحمية زي ما تشوفوا، هذه المحمية المتواضعة الحمد لله كلها شغل يدي ومساعدة من بعض العمال وبس. هذه نافورة، هذه شوفوا إن شاء الله الحين بعد هذا الفيديو مقطع حنا قاعدين نسوي هالمحمية. هذه نافورة سويناها مساعدة صديقنا عمر ولي، وهذا فوق مسوين شبكة كبيرة من الأغصان وأعشاش وطيور وكل شيء وأشجار موية وكله. حتى ركبت لهم جهاز ونظام رذاذ زي ما تشوف. هذا الماسورة خلينا نشغله ونشوف. شوفوا اشتغل، ما ابغى يجي على الكاميرا مو ناقصني والله. جا اشتغل. الزبدة هذا نظام الرذاذ، نظام جميل جدا. الحمد لله امس ركبته ممتاز، يخفف درجة الحرارة كثير. ما ودي اتكلم عن المشاكل والتفاصيل الدقيقة، لكن ان شاء الله الفيديو الجاي بتكلم عن كل المشاكل، كل الحلول، كل النصائح. استمتعوا بالفيديو اللي بعده، وإن شاء الله نراكم السبت الجاي. والسلام عليكم. هذا تغيير الغرفة من حظيرة الدجاج إلى هذا القديم. شوفوا، لا مو هذا قديم خلاص راح نكب. وهذا تغيير الغرفة من غرفة الدجاج إلى محمية طيور الزينة. هذه أول شيء غيرنا الشبك كامل زي ما تشوفوا. هذا الشبك كامل قاعد يتغير. إن شاء الله هذول وذول كلهم إن شاء الله بنحطهم في هذه المحمية. بإذن الله خلاص باقي الغرفة شويات وتنتهي. تنتهي من التفضاية. الحين نكمل معاكم، خليكم الشغل قاعد يشتغل. هذا تركع فوق هنا لسه في باقي خشب. دول هذا معلم. ايش قاعد تسوي يا عمر؟ والله طال عمرك بنسمع نافورة. مشكور. هذا هنا شغل، حلقنا الأغراف هنا الأعشاش كلها. هذه أخشاب. هذه نافورتنا متواضعة. نافورتنا بس والله الحمد لله. صورت شوف كيف. هذه المحمية اللي سويناها مع الشباب، عمر وأنا وأسامة خلف الكاميرا وأنا خلف الكاميرا وحبيبنا وشيخنا خالد. إن شاء الله الحين نطلق الطيور. يلا يا رب بسم الله. السك تضرب. السك يلا فكنا السك. لا يعرف النتيجات. يلا بسم الله. يلا اطلعوا. طيروا.
اطلعوا. صابوا. ما حتكونوا متعودين على الطيران كثير؟ حتحس بالنافورة طفيها. طفيها لا تطفيها. شوفوا زي كذا ما يكونوا متعود على الطيران عادي طبيعي. من جلس فترة طويلة في القفص.